يا بحر لا تكتب وجع الرمل، ما في حكي بحضرة الرمل. مرت سنين صيف وشتي وبعده هالنهر جاري. لا غاب ليلي والسهر وبعده القمر جاري. يا دهر يا من وين افراح ونسينا شو ناوي. نفرش حصير وأمل ورغم الجرح من داوي. وحياة مين قسم للصلاة والصوم برضى جهنم سنة، برضى جهنم سنة، برضى جهنم سنة ولا فراقي أحبها يوم. بكتب اسمك يا حبيبي عالحور العتيق، تكتب اسمي يا حبيبي عرمل الطريق، بكتب اسمك يا حبيبي. يسعد اوقاتكم ومرحبا. دائما في بيني وبينكم موعد، وهو احلى موعد ممكن انا ارسمه باي لحظه بلحظات عمري. متعودين دائما احكي لكم شي قصه، بس هي القصه انا بحكيها لإلي بالذات بالدرجه الاولى، لاني بحس انه انتو انا وانا انتو. من فتره بجوز ما كتير طويله انزعجت من واحد صديقي وكان عشرة عمر بالنسبه لإلي، انا وياه من ايام الطفوله. بيقولوا له ابو عادل. ابو عادل كل ما ينزنق بمشكله ان كانت اجتماعيه ولا ماديه بيجي لعند اخونا ابو النور محسوبكم مثل ما بتعرفوا، وقد ما بقدر انا حل له هالمشكله ما بقصر. لمن وقت هيك فتره شوي قصيره انزنقت هيك على مبلغ، قلت مالي الا ابو عادل. والله حملت حالي ورحت لعند ابو عادل، قلت له عوافي له اخي ابو عادل. قال لي قليم بابو النور. قلت له لا اخي والله جاي وقصدك بشغله. قال لي ولو؟ عم اذا ما قصدتني مين بدك تقصد؟ قلت له هلا قبل الكل الك ولا للديب؟ والله ما شفته الا نفش حاله هيك ونفش ريشاته مثل الديك. قال لي خس الديب وابو عادل موجود. انا بيني وبينكم انبسطت. قلت له هيدا اخي ليك الصراحه يعني انا مارق هيك بزنقه ومحتاج لمبلغ، وان شاء الله ما بطول لك فهنه، برد لك يا باول فرصه. ما شفته الا نزل حاله هيك صار مثل الزيغه. قال لي يا اخي لك اي من وين يا حسره، وبتعرف انت هلا مارين بزنقه والازمه بهالبلد، يعني اللي معه قرش الله وكيلك ما بيسخى يشيله لحتى يصرفه على حاله. بقى منين انا بدي فك لك حاجتك؟ قلت له لك ابو عادل شبك انا ابو النور العمى رفيق الصغار. قال لي يا اخي والله خجلان منك، بس مثل ما بتعرف يعني اليوم اللي بجيبته قرش والله ما سخيان يطلع على حاله. طلعت هيك لعمى شو هالدنيا هاي؟ لك معقوله انا اخو لابو عادل وما يفكني بهالزنقه؟ بس ما كنت تحب اذيني يا ايامي وقول له لك زنقاتك كلها مين بيشيلك منها الا اخوك ابو النور. طبعا انا ما كنت اخذ منه موقف،
لأني ما ممكن أمحي عمر عشته أنا وياهن، واعتبرته مثل نسمة مرة، لأني أي موقف صعب ممكن ينحل ويروح، بس الرفيق ما في شي بيخليه يروح. على فكرة شغلتي مع أبو عادة ذكرتني بقصة حلوة كتير، وانتم متعودين تسمعوا مني قصص، بحكيكم. في 2 رفقة يعني مثلي ومثل أبو عادة، كانوا رفقة كتير. لنهار طلعوا على الصيد، صيد الأرانب والغزلان، فراحوا على الصحراء، يعني اصطادوا لهم شوي واجوا لحتى بقى يوزعوا اللي اصطادوه مع بعضهم. قاموا اختلفوا على الحصة، فنط واحد منهم وضرب الثاني كف على وشه بسنوم العينين. طلع فيه هيك رفيقه ما حكى ولا كلمة، وطى على الرمل ومسك اصبعته وكتب: رفيقي صفعني كف. طلع فيه هيك رفيقه وما حكى ولا كلمة وضلوا ماشي لحتى وصلوا لبحيرة مليانة مي. مثل ما بتعرفوا الصحراء مشوبة، كانوا عطشانين. والله هن شافوا هالبحرة هاي اللي أكل الكف مباشرة راحوا زت فيها ليسبح، بس بالظاهر سباحته كانت على قده، يعني ما بيقدر يفوش منيح. وبتعرفوا المي الحلوة بتغرق الواحد. والله بلش بده يغرق، صاحبه الثاني اللي ضربه الكف مباشرة زت على المي وأنقذه من الغرق. طلعوا على الشط، طلع في هيك صاحبه قال له: هذا المعروف ما بنسى لك اياه بحياتي. ونزل على الصخر ونحت على الصخر عبارة: رفيقي أنقذ حياتي. طلع فيه هيك رفيقه وقال له: عن جد انت قصتك غريبة، وقت ضربتك كف ونحن بالصحراء كتبت على الرمل: رفيقي صفعني كف، وهلا وقت اللي شلتك من الغرق حفرت على الصخر انه رفيقي انقذ حياتي. شو قصتك انت يا زلمه؟ قال له: انا كتبت على الرمل انه انت ضربتني كف مشان رياح التسامح والغفران تمحيها. بس الفعل المهم يا صديقي انك انقذت حياتي، هي حفرت على الصخر لحتى ما تنتسى، مثل الفعل الجميل اللي بينحفر بالقلب وبالذهن وما بينمحى، مثل كل فعل بتعمله لبلدك جميل ما ممكن ينمحى. اما التسامح والغفران لازم رياح العمر تمحيه ونعتبره هي هفوة مرت. نحن اليوم بهالأزمة هي يا جماعة قديشنا بحاجة لهذا التسامح والغفران، وبس نترك الفعل اللي رسخ بهي البلد. خلونا نحط ايدينا بايدين بعض ونشيل كل العقبات والمشاكل ونرفع شأن بلدنا، لأنه بس يرتفع شأن بلدنا نحن بنرتفع معه. فخلوا التسامح موجود والمحبة موجودة، لأنه بالمحبة نصنع نحن كل المعجزات.
مثل ما هذا البحر بيحبنا دائما وبيعطينا الخير مهما كبينا فيه. منقول اعمل خير وكب البحر، وهو دائما بكب لنا كل شيء فيه خير مهما اعطيناه من الاشرار. يا صخرة الميناء يا تشمتي فينا يا ما على عتاب وقفوا حبايبنا وقفوا أهالينا. حبيبي ما أصعب صدودك، دمع العين سائلك ورودك. حبيبي ما أصعب صدودك، دمع العين سائلك ورودك. حبيبي ما أصعب صدودك، بدمع العين سائلك ورودك. أنا مشتاق لمحة من وجودك على عين العوازل والقران. يا هل ترى بيعود ماضينا يا صخرة الميناء. يا تشمتي فينا يا ما عن عتاب